السلام عليكم الاخوان، ça va بخير؟ تحياتي لكم جميعا. غير واحد صراحة واحد التنبيه بالنسبة للاخوة ديال الاخوة والاخوات اللي يوصل السن ديالهم 18 سنه. donc غير كتنبيه صراحه، سيروا تقيدوا في اللوائح الانتخابيه، سيروا تسجلوا في اللوائح الانتخابيه. راه وزارة الداخلية راه مددات الاجال ديال التسجيل في اللوائح الانتخابية الى اخر الشهر ديال 12، 31 دجنبر. لذلك سيروا تسجلوا في اللوائح الانتخابيه. الناس اللي ما مسجلينش، راه القضية سهلة وسهلة بزاف. ها هو الرابط غنخلي لكم مع في ال description مع هذا الفيديو هذا، وتسجلوا باش نتوما تمارسوا الحق ديالكم، لان الا ما مارستي السياسة كن على يقين فان السياسة غتمارس عليك. كما قريت في واحد les commentaires، قال لك: اسيدي الا ما دخلتيش مارستي السياسه، كن متيقن اي زيادات واي ظلم كيبان لكم نتوما كيعانيه الشعب المغربي بسبب سميتو القرارات اللي تيتاخذوهم الاحزاب السياسية او لا بعض السياسيين، فهو كيطبق عليك حتى انت وحتى انت الا ما مشيتيش صوتي. راه الا ما صوتيش تقدر تخلي الكفة تميل لجهة اخرى. ما تستاهلش بصوتك تقول واش انا غير بوحدي. راه انت كتقول واش انا غير بوحدي، واحد في المغرب في مدينة اخرى تيقول واش انا غير بوحدي، واحد في جهة اخرى تيقول واش انا غير بوحدي. للاسف حتى تنوليو كيطلعوا اللي ما تنبغيوهمش يطلعوا، في الاخر تنبداو نغوتوا. ديك الساعة البكاء ورا الميت راه خسارة. تحياتي لكم والسلام عليكم.